نحن معك، نحن معك، لا تخافي، نحن معك. لا تخافي من ولا شيء. حدا بالدنيا في بيقربك. لا تخافي من شيء. والله والله هي والله بكسر الهاء، والله لا يدفع الثمن كل انسان، كل انسان، كل انسان قربك. بدك لي انا ما انا المفروض ما لازم نكون ردينا عليك. نحن ما منرد لشهادة، نحن ما قلنا ما منرد لشهادة مخطوف. ضليت ماشي مع كذبهن ونفاقهن، ضليت ماشي مع كذبهن ونفاقهن وخداعهن. اوعى في يا بابا تفكري في واحد بالعالم، انا ابوك، انا بعد رب العالمين انا ابوك، ما حدا في بيأثر عليك بقيد امه. ليه؟ نحن هددونا بالذبح وبالقتل لانه طالبنا فيك، هددونا بالذبح، هددونا بالقتل لانه طالبنا فيك. انت مغيبه، ما بتعرفي شيء ولا بتعرفي شو ما يصير، ولا بتعرفي شو ما يصير معك. انت مغيبه. انا مغسل لك ارجيلتك يا ماما. تتوني اجيتي، مغسل لك ارجيلتك تتوني اجيتي. انت لما طلع معي، لما اخذوكي وما تقولوا بدهم يرجعوا على بترجعي على جامعتك، ليش ما عملتي امتحان؟ ليش امبارح كنا بالجامعه باللاذقي، ليش ما ليش اسمك منشال من كل الجامعه؟ ايه ليش شو اسمك؟ ليش شايلين لك اسمك؟ امبارح كنا باللاذقي، عندي عالم بكل الارض، رحنا كل الارض بتشتغل وراكي. اوعك تخافي، ليك يا بابا انا بقول لك هالشغله، ما في واحد في العالم في بيأذيك من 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 شهر وللحل، ما في انسان بالعالم في بيقربك ولا بيأذيك. بدك ترجعي امك ما بتعرفي انها مريضه؟ انت يا بابا امك بدك تتركيها؟ ليش ما عملتي امتحانات بالجامعه؟ سؤال، ليش ما عملتي امتحانات؟ تعمل امتحانات واسمي متوزع ومنتشر ومدري شو. ابي الشجرة يفلتوك، ما يركبوك بالسيارات، ما يمسكوك الغرباء. يا بابا مين في بيتجرأ بيمسكك وانا طيب؟ انا ابوك. انت بتعرفي مين ابوك؟ ابوك الانسان الشريف اللي علمك بحفظ القرآن وعلى الصدق. ليش حاولوا يخلوك تكذبي؟ ليش حاولوا يخلوك تكذبي لابوك؟ ابوك المريض وامك المريضة، امك المريضة اللي مربايتك كل شبر بندر. يا بابا شي مرة انا قلت لك اكذبي؟ هلا انا عايشة والحمد لله، رنيت لك مشان نسلم عليك. مشان تسلمي علينا؟ ايه تمام تمام، شكرا لإلك، شكرا لإلك يا بابا، شكرا لإلك. بس ليك يا بابا لا تخافي، ما في واحد بالدنيا في بيمسك، نحن وراك وقريبا الامور بتبين، قريبا الامور بتبين. مينو هذا الزنديق، هذا المحامي اللي خلوك توكليه تدافع عنهن، تدافع عنهن لهالحشرات، لهاللي ما بيعرفوا للدين ولا لله بفرنك. نحن بنعرف مين خطفك وزهر الدين وبنعرف كل شيء. انا بعمري ماني فايتة محاكم، بعمري ماني فايتة محاكم. انا بعرف شو بدي اعمل. يا بابا انت بعمرك فتي لمحكمة؟ انت بعمرك نزلتي لكورنيش يا بابا؟ هلا انت وينك؟ يا بابا انت بعمرك فتي لمحكمة؟ هلا انت وينك؟ لا بعمرك يا بابا انت فكرتي انه يوما ما انك تكذبي علينا؟ لا. انت شي مرة كذبت علينا؟ ليش يا بابا خلوك تكذبي علينا بال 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 عند القاضي سارة صبح؟ هذه سارة صبح، هذه الإنسان المنافقة، هذه تبع السلم الأهلي. مينو هذا زين جرعة ولا زين بدرة يا بابا تيمشوا معك على الكورنيش؟ انت شي مرة مشيتي مع حدا؟ انت شي مرة مشيتي مع حدا؟ او رحتي لمكان لحالك؟ لا لا، انا ولا مرة لا مشيت مع حدا ولا رحت لحالي لمحل. يا بابا انت بس انت شي مرة انت رحتي، انت من البكالوريا تبعك رحتي على الجامعة، شي مرة رحتي ل سجلتي بدين او باي موضوع من هذه الانواع؟ ايه. شو ايه؟ وين؟ ايه بيني لي اذا عشان تبين لي اذا عندها حدا. ايه شو ايه؟ شو تقولي ايه؟ انت شي مرة رحتي لشي معهد اسلامي او شي شغلة؟ انت بالصيف؟ لا هلا ما معاهد اسلامية، لا ما في شيء من هالشيء كان عندنا ببانياس. ليش انت شي مرة طلعتي برا بيتنا بدون علمنا او بجبلة؟ لما كنا بجبلة شي مرة طلعتي برا البيت غير انا عناتي؟ كان عندي هذا الحكي. انا كمان عندي هذا الفكر. يعني الساكت تحت قبضة سكين، هم ما بتغيري حديثك. والله والله نغسل للكوكب كله. والله نغسل والله نغسل للكوكب كله. الساكي هلا اثبتي لي انه فعلا انت لحالك. قليل اللي جنبك اذا كانوا قبضايات بيفكروا يأذوك، خصوصي هذا الاحمر صلاح الدين. بتعرفوا انتوا بتعرفوا انتوا بتعرفوا المواضيع هذا كله، وهدول ما تذكروا اسماء ما لهم دخل بشيء. هذا الاحمر صلاح الدين هذا ما له علاقه، مو هيك؟ هو جنبك يعني، مو هيك؟ ها؟ وهالمرة اللي خيطفها ومخلى هو وعناصره يترددوا عليها 40 يوم، كل يوم 4-5 مرات من العالم. فضحته. على كل حال، على كل حال قريبا بدك، قريبا انت بدك تنطلبي للجان تحقيق دولي امريكي، هي اللي بتعرف. شايفه اذا من بعد مليون سنه، اذا من بعد مليون سنه بيكون حدا مد ايده عليك او اسايق لك او حدا بالدنيا بيقل انه تزوجت بدون علم ابوها، لك بده يشعل بارضه مين ما كان يكون. انا مرباكي كل مو كل شبر بندر، كل صنت، كل صنت بندر. انت موعد جيتك لبيتك، لبيت اهلك. ليش خطفوك من قلب الجامعة؟ ما حدا ما حدا خطفني، هلا انا جاي مسلم عليك. ها؟